مجموعة من الاشخاص كتحطم الطائرة ديالهم متجهة من مدينة سيدني في استراليا لمدينة لوس انجلوس الامريكيه، وعلى بعد الاف من الكيلومترات على العالم وعلى جزيرة غامضة بالمحيط الاطلسي. كل شخص من هاد الاشخاص عنده سر غامض، وباش يتزاد الامر غرابه فكل هؤلاء الاشخاص متصلين ببعضياتهم بطريقة غريبه، واخا هما حتى شي واحد ما كيعرف الاخر. السلسلة كتعتبر من افضل السلسلات اللي تم الانتاج ديالها على الاطلاق في هذا المجال، وهي مشهورة بزاف وفي الغالب الكل كيعرفها، خاصة في الوطن العربي، حيث تم العرض ديالها على مجموعة من القنوات وعلى راسها MBC Action. لكن القليل منا هو اللي نجح انه يتابعها بشكل مستمر بجميع الحلقات ديالها. لذا الا كنتي كتبحث على رحله لمغامره غامضة تبحر بيك في عالم من الغموض، فسلسله Lost هي الوجهة اللي كنتي كتبحث عليها.